لما بنحكي عن الأطفال بننسى مرات إنه هن صغار، هن أطفال، فمتوقع إنه هن رح يفهموا علينا لما بنقول لهم لا، بينما بالحقيقة الأطفال بيكونوا عم بيمروا بكتير تطورات على المستوى النفسي وعلى المستوى العقلي من ناحية تطور الدماغ. فبالتالي بيكون صعب عليهم يقبلوا اللا. عادة نوبات الغضب مرتبطة بكلمة لا بنقول لهم إياها على أي شيء، ومرتبطة كمان بالحالة اللي هن فيها من جوع أو نعس أو تعب أو شوب مرات أو برد. فكتير ضروري ناخد بعين الاعتبار هيدي الأشياء لما بنشوف إنه ولد بلش عم يعمل نوبة غضب. نوبات الغضب بعمر السنتين ظاهرة لدرجة إنه يعني أدب الأطفال، الأدب عن علم نمو الطفل، بينحكى عن تيربل توز، السنتين الصعبين أو عمر السنتين الصعب، لأنه بهذا العمر الطفل بعده مخزونه اللغوي مش كتير عظيم ليعبر، مش قادر يعمل ضبط لمشاعره وانفعالاته، بنفس الوقت هو العالم بيدور حواليه. يعني كيف مثلا أمه بتقول له لا، كيف ممنوع تاكل هاي الشغلة. بتترافق نوبات الغضب عموما مع الروحة على مطارح فيها كتير ضجيج، يعني سوبر ماركت، مول، محل تياب. لتفادي هيدي الشغله كتير ضروري نهيئ الولد قبل بوقت لوين نحن رايحين وشو رح نعمل، ونجرب قد ما فينا نكون واضحين. رح نروح على هذا المحل، بدنا نشتري لك تياب، ممكن بس نخلص ناكل شيء طيب. بس اي اختصاصي بالعالم واي دكتور بالتربيه بيكون بصراحه عم بجاف الحقيقه اذا بيقول انه ما جرب نوبه غضب. شخصيا بتذكر انه مره قعدت على جنب لانه الحل او بدي اعصب او بدي اقعد لحتى هو يخلص هيدي الطاقه. ففي اهل مرقوا وقالوا لابني انه حرام هذا الولد هلا بيجي بياخذوا البوليس ما عنده اهل، فهو زاد نوبه غضبه. فانا كنت بالنسبه لي ما خصكم. ليه ما خص العالم؟ لانه العالم بتضغط علينا نحن كاهل، بينما الطفل مش فاهم هيدا الشيء، بالعكس بتاثر زياده. فقد ما فينا بدنا نكون واضحين مع الطفل قبل بوقت لنتجنب نوبه الغضب. اذا صارت بدنا نجرب نكون كتير رايقين وما نسمح للمحيط ياثر علينا، وبس يهدى الولد منعطه من طبطب عليه ليروق تماما، نرجع بنحكي انه ما كان لازم يصير هيك وشو كان لازم يصير، ودائما نعطي بدائل للطفل. الطفل صغير ما بيعرف لحاله شو البديل عن التصرف السيء اللي عمله، فرجاء حطوا بدائل، فكروا قبل بوقت شو الاشياء اللي بدكم تعملوها مع الولد وعلموه فيها بشكل كتير واضح. بتخف النوبات، بس هي فعليا مش رح تنتهي قبل عمر 3 سنين تقريبا.